واحد الجو اللي ماشي مزيان. انا وصلت للبيرو ديالو وانا ندق وانا نسمع دخل. انا غير دخلت وانا نشوف فيه، رديت البال بانه بصح تبع شي حاجة ماشي حتى لهيه. كان باين عليه انه مستريسي بلا قياس، تحت عينو كحل، وكل مرة كيبقى يدوز يدو على نيفو. هو شاف فيا وهو يقول اشنو تما، قالبها بواحد البرود وهو كيشرب من ديك القرعة. انا قلت له انا غير بغيت نعرف اشنو واقع. قال لي ايه، ومن بعد الا كاع بغيتي تعرفي واش كل ساعة كيخصك تبقاي تبعاني، فيما مشيت تبعني بحال شي جرو صغير ضايع. انا غير شفت وانا نقول له انا عارفه، ما خلانيش انني نكمل، ويقول لي صافي بركة عليا من الصداع ديالك، صافي خليني عليك شوية في الطيقار وخرجي عليا دابا، خرجي عليا ما بغيتش نشوفك. هو عليا وضرب يدو على البيرو شوية والبيرو كان غادي يتهرس. انا حسيت بالولف ديالي كيزنجر في الداخل ديالي، وكنت كتحس بواحد الالم بالغ. وحتى انا كنحس بواحد الالم اللي خايب بزاف. وانا نقول له انا واخا، غير همست بها وانا دغيا نخرج من البيرو. ملي خرجت من الدار كلها وبلوكيت اي تواصل مع اي حد.